مشاهدينا ومتابعينا الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. موعد متجدد مع توقعات مباريات كأس العالم المرتقبة اليوم الثلاثاء. كما تعلمون توقعات مباريات الاثنين كانت كلها صحيحة 100%. 4 مباريات كاملة، 3 في إطار كأس العالم، مباراة في إطار الدرجة الثانية الجزائرية. مباريات كأس العالم كما توقعتها: فوز المنتخب الإنجليزي بالمباراة، فوز المنتخب الإنجليزي بالشوط الأول وتسجيله في الشوط الأول إضافة إلى فارق الأهداف. فيما يخص مباراة المنتخب الهولندي، فوز المنتخب الهولندي كان توقع صحيح أيضا. والكبار مفاجأة كانت منتخب لويزي الذي تعادل أمام المنتخب الولايات المتحدة الأمريكية. قلت لكم المباراة تنتهي بالتعادل، وكما كان الحال انتهت بالتعادل بالإضافة إلى تسجيل هدفين في المباراة. إذن توقعات كأس العالم كانت صحيحة 100%. إضافة للمباراة الرابعة في إطار الدوري الجزائري درجته الثانية، فاز فريق مولودية قسنطينة على فريق أمل عين ميلا. إذن أهنئ جميع من لعب هذه التوقعات. أما فيما يخص توقعات مباراة الثلاثاء، سأستعرضها وإياكم في هذا الفيديو الملخص. نبدأ بمباراة الأرجنتين أمام المنتخب العربي السعودية. في هذه المنتخب الأرجنتيني يدخل المباراة بكامل عناصره الأساسية، بما فيه الأرجنتيني لاعب البي اس جي ليونيل ميسي الأسطورة. في هذه المباراة أفضل توقع كما يلي: فوز منتخب الأرجنتين بالمباراة، فوزه في الشوط الأول وتسجيله هدف في الشوط الأول، إضافة إلى فوزه بفارق أهداف أكثر من هدف، أي هدفين أو أكثر. بإمكانكم أيضا هدف في كل الشوط، ستكون توقع مثالي. هذا كل ما لدينا من توقع بخصوص هذه مباراة السعودية والأرجنتين. ننتقل إلى مباراة الدنمارك وتونس. هذه المباراة نتوقع فوز المنتخب الدنماركي وأكثر من هدف في المباراة. أفضل توقع ممكن لهذه المباراة هو هذين التوقعين. فيما يخص مباراة المكسيك وبولندا، لا أنصحكم باللعب على النتيجة بغض النظر، يعني اللاعب كلا المنتخبين لعبهما غامض، يعني يصعب التوقع النتيجة، لكن بإمكانكم أن تلعبوا على أكثر من هدف في المباراة. لا أرشح أي منتخب على الآخر للفوز في هذه المباراة. في المباراة الأخيرة، المنتخب الفرنسي أمام المنتخب الأسترالي. في هذه المباراة نتوقع فوز المنتخب الفرنسي أكثر من هدفين في المباراة، بإضافة إلى هدف في الشوط الأول. هذا ما لدينا من توقعات خاصة بمباريات كأس العالم المرتقبة ليوم الثلاثاء. نلتقي في فيديو آخر لتوقعات خاصة بمباريات الأربعاء من بطولة كأس العالم المقامة بقطر حاليا. أي استفسار أو تساؤل بإمكانكم التواصل معي على التليجرام أو على واتساب في أسفل الفيديو.